مع انه جينا عند زياد. يا هلا والله. جبت له كمشة جنارك. جانرك. جنارك. جارن جان جانرك. جنارك. ولك جارنك. جانرك. اسمها جنارك. okay جنارك. والشنطة شو اسمها؟ شنطة. شناطي. شناطي الجمع. يا سلام. والله العظيم. سارة. في حدا بيجيب طنجرة منخوشة من هون؟ يا زلمة يا دب، هي خصوصي مشان تمسح فيه، قال تمسح، تغسل. تغسل. بتعرف هلا سارة لو شافتك؟ هلا ما حتشوفني الا اذا انت قلت لها. لا هو بس حزير شو؟ شو؟ ما تشوف اني انا حامسح الارض يعني البشكير تبعها. يا سلام. يا سلام مسع ايه. ان شاء الله ان شاء الله سارة ما تشوف ال story. بعتوها لسارة يا جماعة. لا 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 والله لا، عن جد لا تبعتوها. ليه؟ لأنه ما بتعرف شو ممكن تعمل. مين حط نعنع مع الجنارك؟ مو نعنع، مو جانرك. مع الجنارك. طب لا انت بدك شيء تحط فيه الجانرك صح؟ ايه بدي شيء من غير هذا. صراحة لسه انا البيت. ليك امسك هاي بس لا تكبهم. لا مش هاي، بدنا حنحط تنتين؟ طنجرة اكبر. لا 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 اخي، لك غيث. sorry sorry بالغلط. لك لا لك مو هيك كرمال الله انا بسويها، اتركها. ايوه ايوه لك انا بدي اعملها، انا جايب لك اياها. طب بس يلا حط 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 حط. خلينا نوزع، عد كم حبة هون، نشوف كم حبة هون يلا عشان تساوي. خلص عد انت، عد هدول انا بعد هدول. okay انت عد اول عشان. يلا 1 2 3 4 5 6 28. 28 okay. انت قد ايه عندك؟ هون انا عندي اكثر، خذ. لا هيك هلا طلعوا ظابطين. okay. هلا حزير شو حنعمل؟ هلا ليمون. ها؟ ليمون. ليمون؟ ايه ليمون، ليموني بحبك ليمون. ها؟ شوف اذا في بالبراد. شوف هالاختراع، تعمل هيك يا ابو الزوز. اشوف؟ يه؟ شو هاد؟ شو هالابداع؟ يا حبيبي انا مشان يشوفوا كيف انا شو. والله ابداع. مرتي يا اخي. في عندك عصير ليمون، انت شو هذا معصور ليمون معصور؟ ايه بيشتغل. ليه عم بتصرخ؟ بيشتغل. ليه عم بتصرخ؟ عشو؟ هاي شو هي عم تصرخ؟ ايه. ليه؟ هاي عم بتقول يا ماما. يا الله نكت ختايره والله على السيد. اقسم بالله كبرنا يا ابو لك الزوز. سارة، لك حاجة كبرنا. والله كبرنا يا ابو الزوز. والله لا كبرنا ولا شيء، الملح وين؟ اها بت لا شوي. بالغزال. سارة الملح وين؟ غيث بوشك قال على الخامة. على الخامس؟ على الخامس؟ على الخامة. شو يعني الخامة؟ شو يعني الخامة؟ يعني marble اللي قدامك. ال marble، ال marble اللي قدامك. معلش ما تقطعوا لنا الحديث عشان اشياء تافهة. ليك ولا احول والله العظيم. بس سارة هاي مملحة بس ما فيها ملح. ما فيها ملح. Excuse me، كأنك وسخة معي بالبيت. هي فلفل. هي ملح. لك عم كب ملح بالارض. لا مسحنا هلا. انا ليه سمحت لكم تفوتوا على المطبخ؟ زياد شو صار؟ زياد مسح الارض. حيمسح الارض او حينمسح فيه. لا لا حينمسح في الارض. ما سالتي ليش؟ ليش؟ لانه هيك كب انا مي. سمعتكم عم تعيطوا، عرفت انه حدا كب شيء. هيك كب مي بالارض. اللي بتوسخوه بتنظفوا، شو هاد؟ سجلي؟ لك لما ليمون. شو صاير؟ لحظات الهدوء اللي بتخوف. شكلنا بدنا نرد نرجع نغسل الجانرة. شو شو؟ بديل حمض الليمون، okay. يعني شغال صح؟ يا ماما ولا يا بابا؟ شو عامل؟ شفت نفس النكتة، معناته انت اللي كبير مش انا. يعني انا حكيت نفس حكيت نفس النكتة؟ ايه. هذا اللي نحن لانه قد بعض. قلت له ليه عم تصرخ؟ قال شيء يعني، قلت له يا ماما. والله فاحم. معلش شوي في فرق اجيال بيننا وبين زياد. لك حاجة بقى. يلا bye. حط حط كمان، خلينا ندوق. قد ما عندهم مواضيع مهمة، ليش عم تحط كله بالنص؟ حط على الطرف. لك مشان ما نهرهر. ليه عم تحط من الملح الناعم؟ لك شو ما في ملح تاني؟ بلا. زياد. ليه؟ ايه. نسيت تليفونك، هذا delivery. Okay بس. ملح ناعم، شو بده؟ اجى الاكل، ثواني جايك. اكل؟ ايه. ضبن ضبن بالبراد. ايه yes boss. Thank you. Thank you boss. اجى الاكل. اسمع، شكله في احاديث نار عم تصير هني. لا. اقسم بالله، بتعرف كيف عم يحكوا؟ لا والله. اقسم بالله. قندق طيبة. ليه هيك طعمتها؟ الليمون مو طيب. الليمون مضروب. الليمون لا، بديل حامض هذا. شو يعني دخل احتياط الحامض يعني وطلع هذا شو؟ مو طيب، بدنا نرجع نغسلهم. لا طيبين طيبين والله. ايه. بعدين هدول من عند اشتهيناكم فيهم. اي والله. حترجع تغسلهم؟ ايه بدي اغسلهم. مو طيبين. شو الخبيصة اللي عملتها انا؟ والله كانوا طيبين، بس ليمون عادي يعني مش هذا. خلص ما مشكلة. هو الجانريك ما بده ليمون على فكرة. بدي ليموني مشان يلزق الملح عليه. بعرف بعرف بيلزق بالمي او الزوز، بس ما مشكلة لو حطينا الليمونة بيطلع والله بعرفها طعمتها بتشيل ابو الزوز. طيب يلا رجع ورجيهم اياهم، كب المي هون. غسلتهم كثير لا لا. يا سلام. بس يلا حط شوي شوي. طب جيب لي صحن، والله صحن احسن عشان يتوزع الملح على كلهم. هاي كبينا اول وحده. يلا صحن صحن او هيك. صحن؟ هاي وسخت الدنيا وعبيت الدنيا جلي. طب انت اذا خسي. يلا okay ارفع ارفع. طيب ارفع. امسك امسك. اجى الاكل على فكرة. انتبه سخنة. okay هي هاد صار خالص. جيب جيب بديل الليمون. بديل الليمون كمان. اوف ليك كيف فرفطوا على شو اسمه نفس المساحة. ولا وحدة فوق، شوف كلهم ما حدا زعلان من الثاني. هاي بحطها هون شوي. مين بحط لي ملح؟ عمي وهي جاي جابتهم من سوريا. والله على عيني. تخيلوا يعني جابت لنا كيس النا، كيس لاختها الثانية، كيس لاخت ساره الثالثة، وكيس لنا. هي طالعه بس بجانريك. ايه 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 عن جد يمكن الشنطة كلها بس جابتهم جنارك. لا جانريك. وبزر اسود. طيبين والله. صح؟ okay. بعتقد حيجينا بس حاجة. حيجينا شو؟ ايه بعد الزنجبيل اللي شربناه. الزنجبيل حيجينا الضغط. هلا حننساهم. حطهم بالفريزر؟ ما في مليانة. لا لا بتساع بتساع. لك والله ما بتساع. والله بتساع. ايه حلوة حلوة حلوة. هذا مكدوس. مكدوس ضعيف القناع، بس ما ننساهم بكره بطقوا. يلا. يا بديل الليمون هذا. كبه. وين بديل الليمون؟ كبه كبه.